49.99. صافي تما ما كنشوف داك l'email وكنلقى بان صيفط l'email عندك واحد l'ordre. Voilà، كنت كنشوف شي حاجه spéciale. Jamais انا ما عارف كيفاش هاد ال e-commerce كيتخدم، ما عارفش هاد les stocks كيفاش كيتصايبوا، ما عارفش والو. المهم انا بالنسبة لي، انا قلتها لكم النهار الاول، انا j'étais vraiment واحد l'analphabète في هاد le domaine، ما كنعرف فيه والو. ال community فيها شي واحد الطريقة باش خدامين، الدراري اللي كاين فيها، le sérieux اللي كاين فيهم، والله الا شي حاجة spéciale ما يمكنش تلقاها شي بلاصة اخرى. وما كاين الناس كيقراو في les universités، يقراو في des écoles supérieures وكيخسروا فلوس كبيرة وما كيديوهاش فيك، تخسر ولا تنجح ولا شغلك هذا. Mais هنا ال community كيقول لك لا، راك الا نجحت النجاح ديالنا، والا خسرت راه الخسارة ديالنا ماشي الخسارة ديالك. الاخرين لا، كيقول لك الا نجحتي راه vraiment راه حنا اللي نجحنا كل، حيت l'institut ديالنا il est de renommée، ولكن الا خسرتي حيت انت خسرتي ما قريتيش، مشيتي انت en tant que parent قلت لك راه ماشي قرا. Voilà الفشل ديالك والنجاح ديالهم. Mais ال community لا، راه vraiment راه الا ملي كان analyser des fois راه كنلقى زعما vraiment سي عمر الله يعطيه الصحه، je sais pas هذا ال mindset اللي installa في هذا ال community شي حاجة انا راه متعجب فيها، ما نكذبش.